هذه واحد النصيحة او لا message بالنسبة للناس اللي كيوهموا الوليدات ديالهم ان الباك الا ما جبتيش غادي توقف الحياة ديالك. يعني راه المعيار ديال النجاح ديالك هو الباك، وهذه راه معلومة غالطه بزاف. راه النجاح ديال اي واحد ما متعلقش بالباك، راه ممكن انك تنجح في حياتك بلا باك. بصح القراية مزيانه، الباك مزيان، ولكن راه مفتاح لداك الشيء اللي جايك من بعد. يعني كي كنقولوا راه داك هو داك الشيء اللي جايك هو stage الوحش. يعني باش نفسروها بهاد المسالة هادي، يعني داكشي اللي جاي راه لا علاقة بداكشي اللي دوزتي. داكشي علاش كتلقى بنادم مسكين، بزاف ديال الدراري كيتقاتل باش يجيب الباك، يعني كيتقاتل، كيدير المستحيل، باغي ينقل ويضرب الاستاذ ويتضارب مع المدير باش يجيب الباك. علاش؟ لان تكون في الضمير ديالو ان الا ما جابش الباك يعني الحياة ديالو راه ما يعني غتسالي. داكشي علاش كتلقى بنادم مسكين ملي ما كيجيبش الباك اما كيدخل في اكتئاب ولا كينتحر ولا كتوقع عليه شي حاجه. نفس.